كل مرة تتوقع في شي مشكل وكيسولوك صافي ما بقى ما وقع والو، وانت تتقول تضحك وتتقول الحمد لله والشكر لله بخير، ولكن في الحقيقة راسك عامر وقلبك مشوق وكتحس براسك انك تتمشي فوق العافية وانت ساكت، ماشي لانك قوي ولكن لانك عييتي ما تشرح وعييتي ما تقول راني موجوع. الناس بزاف تتشوف التحمل ديالك قوة وما تتعرفش ان احيانا التحمل هو استنزاف لذاتك بلا صوت. انا ماشي ضعيف، ولكن كاين لحظات تنحس انني بغيت غير نرتاح، نبكي، نقول للناس عاونوني غير بسكاتكم، عاونوني غير بسكاتكم. وهاد الحالة راه ماشي كلشي خاصو يتحمل، ولكن كاين الحمل الا ما بانش على الظهر تيدمر من الداخل.